السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جبرنا كنصورو لكم هذا الفيديو من شاطئ مرتيل. اليوم كاين الحرارة هنا في مرتيل، طلبوا الله يرحمنا بالشتاء. هنا في شاطئ مرتيل. هنا كاين الفلايك ديال الصيد، الصيد التقليدي. كاين الناس باقيين كيتبحروا حسب الحرارة اليوم، على الجو ديال الصيف، الله يرحمنا. بالنسبة للبحر صافي اليوم. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو، دعمونا بزر لايك، ديروا مشاركة في الصفحة كي يوصلكم الجديد. حتى لهنا نخلوكم، إلى اللقاء.